يلا هو. اطلع البركوكس. غرفي البركوكس غرفي. اصبح الخير والربح على خواتاتي الزينات والحلوات. هاكا راكم دايرين هي الشابات ويا الوردات، راكم غاية والله. حنا يا اختي الحمد لله في هذه الساعة نحمدوه ونشكروه. نوضت الصباح اختي، خملت سيقت خليت الحالة تفحفح هكا دير. نوض جيت للبلايصه ديالي هنايا، قلت واش ندير يا ام جنة؟ قال لي واحد الراس روح يدير بركوكس ال sauce tomate. اختي هذه الصفراء الشابة ما نقولكش عليها. عندي واحد الحبة تاع البصله، عندي الكرافز، عندي الزروديه، عندي حبه تاع الحر. يلا هي معايا بصح بركوكس. لا كاش نديرو له، لا لا زينة كاش نديرو له. نديرو بحال الطريقة تاع ام جنة شباب وما نقولكش. تمشي معايا وخليك مع ام جنة تدي الوصفات الشابين والزينين. شوفي الخضر، شوفي الورد، شوفي ما شاء الله يا ربي. الله يخلينا على خواطرنا، الله يخلينا يا خواتاتي على خواطرنا، وربي يحفظكم وينوركم. تابعونا تابعكم الخير ان شاء الله. نشكركم بزاف جزيل الشكر على نزيهة بزاف بزاف اللي وقفتوا معاها واللي دعيتوا لها. الله ان شاء الله تصيبوها في ديك الدار ان شاء الله يا ربي، تصيبوها في ديك الدار هذيك. اللهم امين يا رب العالمين. يلا يا اختي عندي الكراطه بصح جبت هاد الخدمة. يلا هو العجز اخواتاتي ما خلانيش ندخل لداخل. voilà خواتاتي، ها غادي نغسل هذا كرافز. العطور عندي les épices مخلطه فيه كروية، مخلطه فيه les épices كفته، ومخلطه فيه les épices تاع كما نقولوا حنا بركوكس، قليل من راس الحانوت. عندي كركم، فلفل اسود، عندي السكنجبير، وعندي فلفل احمر حلو ماشي حار. ها هو عندي الرقيقة هنايا، انا ما عنديش العافر غادي نغسله. هنا ديري الزروديه يا اختي. شوفي هنا بسم الله، دجاج غسلته ونقيته وعدلته، الحمص طايبه هذه ماشي حتى نطيبوها ولا طايبه. ايوا اختي كبي الزروديه. ايوا كرافز، ها هو كرافز ديروه هنا بسم الله. الملح اختي بسم الله، كلشي قدامي، طبيعة جايبه كلشي قدامي اختي. sauce tomate تاع ليدل، انا واحد 4 المغارف ولا 5. les épices اللي قلت لكم مخلطه يا هنايا. الكركم عندي هنا، فلفل اسود، فلفل اكحل، عندي سكنجبير، فلفل احمر. هنا درت مغرفه تاع sauce tomate concentrée، شوية تاع قزبر. ديروا الزيت يا جماعة الخير بسم الله. يلا هنا بسم الله. هنايا كملنا la sauce تاع بركوكس ولا المحمصه. المهم كي تكون بالكيكوطه غير ما تقليش، هي الروحه تطلق داك الطياب تاعها وتجيب لينا وكاع تيا. يلا يا خواتاتي يا الزينات يا الحلوات، روحوا هنا بسم الله. راه عندي العجين هنايا، الدقيق تاع الزرع ها هو ين، وعندي هنايا voilà خواتاتي راه عندي الخميره ها هي وين، وعندي الدقيق تاع الزرع، وعندي هنايا الملح خواتاتي هنا بسم الله. يلا اختي نديرو جوج خبزات يخمر، نديروه يخمر واحد 20 دقيقة ونرجعوا ان شاء الله. هنا شفتو غسلتو، وراه عندي هنايا سخون خواتاتي. هنا راني شاعله النار، نديرو هنا بهاد الطريقة هذه، ديرو directement هنايا. جنة ريحي جنة، ريحي يا جنة، ريحي يا جنة، راكي تقباحي، راكي تقباحي يا جنة. الكرموس تاعنا هنايا ما تبغيش طيب، واش اللي نتقلقوا عليها؟ وكل خطره نخربوا فيها. واش ما عندناش الزهر في هذه الغربة هذه؟ كرموس retard، العين ب retard. يا خواتاتي ما فهمتش، يبان لي كل ما يجي الصباح الله الصباح الله نوض الجرده ونخربوا في كرموس. طابس انا اي كرموس انا عارفها وين جايه، وليداتها وليداتها كلشي نعرفها. مانيش عارفه واش نتقلقوا عليها. شتوية هذه. اه. هذه شتوية. الله اعلم. هذه بوعويده، هذه جبناها من البلاد. هذه هما دير هذا العام هذه، غير مانيش عارفه كيفاش ما دارتش. هما دير retard voilà. راه واصله الكرمه، راه واصله منا ما شاء الله. شوف راه واصله، غتركب على الجواري ان شاء الله يا ربي. مازال ما طابتش، ناكلو شوية شتوية وناكلو تاعنا خواتاتي. داك الماء يهود، ونديرو هنا voilà خواتاتي، نديرو هنايا. عندي واحدة المغرفه معمره تاع زبده، حطيها هنايا. انا الغاليات، يلا هي حباباتي. زوج تفويرات. هنا زوج تفويرات ندير له. علاه نفوروه، علاه نفوروه باش ما يشربناش. هذا ما كان معكم ان شاء الله العجين. voilà هذا عندي الرقيق جاي كالنخاله. شوفوا عاودتو شحال من مرة، كما نقولوا دربته شحال من مرة، درتو بهذه الطريقة. دروك غادي نقطعوه، دروك خواتاتي غادي نقطعوه. شوفوا شوفوا ها درت له كيما هكا شحال من مرة. ها الشعير هذا تاع الشعير هذا، صغارات ولا كبارات كما بغيت. ها دير له هكا. هذا النخاله، هذا الدقيق تاع الزرع يعجبني، جايك شغل يتلوك في العك، شغل شباب بزاف. هنايا نجي غادي نزيد نكمل هاد الخبيزه هادي بقات. والله الا عمرتي الحالة بالماء، ملي تكون جبنا في la piscine ça y est. ها ايوا تقرصيها، قرصيها كيما هكذا، زيدوا لها شوية دقيق. ها تجي تهبل مع البركوكس. خواتاتي هنايا الدقيق تاع الزرع، روحوا لاش ماركات، اش ماركات اختاروا الشعير اللي اختاروا الدقيق تاع الزرع اللي فيه النخاله. ما تختاروش الدقيق اللي يجي صافي كما الفارينه، اختاروا اللي فيه النخاله يجيكم شباب. نخليهم هنايا ان شاء الله. فكرون عجبو الماء. فكرون عجبو الماء. وعلى ما يعجبوش. درت لي 4 الخبيزات هنايا. وك صاي كملت اخواتاتي، جاوني 4 تاع الخبيزات صغار. غادي نزيد نكمل، باقيت لي وحده. ايوا ونتلاقاو. يلا هنا ترفد لي 3، ترفد لي 3. voilà خليوها طيب، الزراع يستحمل، تخليوه يطيب، يعني ما تجاهدولوش النار بزاف. خواتاتي البركوكس مع الخبز تاع الزرع، يا سلام. شوفوا خليتها طيب من تحت، عندك نحرقك انت. هاي شوفوا نكحزوها، شوفوا طالعه ومخليتها تطيب على خاطرها. شوفوا مازال ما نغرفوا. هنا غادي نديرها هنا ما شاء الله. تسمح لي اللي راها والده، اللي راه متوحموا واللي والدات، الا راه من قدامي يكتبوا لي السبيطار تاع مولا، يديروا لي ام جنة، راه في خاطرنا بركوكس، نجيب لك قدره مبلعه من عندي. هذا وعد من عندك. هنا وعد من عندي. هنا خواتاتي غادي ندخلها للغاز واحدة 5 دقائق ولا 6 من هذه الطريقة هذه. طيب فوق النار نزيد لها شوية فلفل اسود. ها يلا يا خواتاتي. واحد السخانه يا خواتاتي ما نقول لكمش. قربي لهنا العروسه، تبغوا تفتوا هكذا ان شاء الله. ايوا شتا، هيا شوفوا البركوكس كي داير، شوفوا البركوكس كي داير. يلا يا حبيبتي غرفي البركوكس، غرفي. يلا هي يا حبيبتي، يلا ها الخبز تاع الزرع. شو غادي نقول لكم يا سلام. شوفي يا اختي، شوفي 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 يا اختي، قدام هاد الكريمة، قدام هاد الداليه، قدام هاد la piscine بارد، ترد الروح يا خواتاتي. يلا ندوق، بسم الله. ديري هكا وروحي، بسم الله. اطلع البركوكس، بسم الله. في رعاية الله وحفظه، واللي شتها نقول له حقك في الجنة.